بعد 23 عاما من حكمه. بدا الرئيس زين العابدين بن علي كمن فهم أمرا استعصى عليه، لكن وقت الفهم كان قد فات. بدا الرجل الذي حكم ايه عقبال عنا. شو جنيت؟ عنا ولك يا استاذ مازن نظام قوي قوي منيح. اخذوه امبارح بالسوق. اخذوه؟ مين اخذوه؟ يعني مين مازن؟ مين يعني؟ شو؟ شو في؟ شو صار؟ سامي موقفينه الامن امبارحه. سمر؟ شلون هيك صار؟